السلام عليكم الزوج اللوان، مرحبا بكم في القناة. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. الى سي لا بروميير فوا اللي تدخلي القناه تاعي، حابه نقول لك مرحبا بك ومرحبا بكامل اللي زابوني. ان شاء الله تعجبكم القناه وتستفادوا منها. اليوم كما راكم تشوفوا انا جبت لكم لا غوسيت تاع النوتيلا. النوتيلا هذه بتاتر 99% من الناس في الموند اونتي يحبوها، دارت سوكسي اكثر من لي غروند ستار. بصح على بالي وكنقول لكم باللي ما ناكلهاش وما نحبهاش ما رايحيش تامنوني، باسكو ما كانش في الموند روتي اللي ما يحبهاش. انا من الاقليه اللي ما يحبهاش. اليوم ان شاء الله رايحه ندير معاكم دو روسيت، دو ميثود ديفيرونت، ودرت معاهم شوكولا شو مع سموذي. لي دو روسيت جاو هايلين إليس. الوغ ما نطولش عليكم، نقولوا بسم الله pour la première recette. هنا عندنا 200 غرام تاع لي نوازيت حمصتو وقشرتو اللي هو البندق، 200 غرام لي بيبيت والشوكولا. الا ما عندكمش ديروا لي طابلات دو الشوكولا هادو تاع 100 غرام، ديروا منهم زوج. الوغ هنا رحيت لي نوازيت مليح حتى يطلقوا الزيت تاعهم كامل يولي ليكيد. الى الميكسور تاعك سخن خليه حتى يبرد وعاود رحيه حتى يطلق الزيت كامل. ومن بعد نزيدو له لي بيبيتو الشوكولا، نرحي لي دو انغريديون مليح. كيما راكي تشوفي في هاد لا غوسيت يلزمنا جوست دو انغريديون. الى دوزيام غوسيت ان شاء الله اللي ايكونوميك بوغ الناس وسي اللي ما عندهمش لي نوازيت ولا ما يقدروش يشريوهم، باسكو على بالي بلي غاليين. كي تشوفي بلي الميلانج ولا ليس حبسي وفرغي الشوكولا دون ان بوكال دو بريفيرونس يكون تاع الزجاج. هذيك الشوكولا اللي قعدت في الميكسور ما رايحش نغسلو، نفرغ 2 كيسان تاع حليب سخون ونخلط ودرنا به الشوكولا شو. جوست اون بتيت رومارك، نوتيلا كي ديريها تكون ليكيد بصح اون فوا بردت تتقال. الوغ بور لا بروميير روسيت رانا كملناها، وهاد نوتيلا تستخدميها في بلوزيور روسيت، وموا كي تخدميها في الدار ضمني لي زانغريديون اللي استخدمتيهم، ماشي كيما اللي نشريوها فيها الويل دو بالم، هذاك زيت النخيل اللي كونسيريجين وما يصلحش هذاك الزيت نورمالمون ما يستخدموش، بصح لي زوزين يشريوه باسكو الي موان شير. بلوس دوطخ زانغريديون ولا كونتيتي تاع الشوكولا ولا الكاكاو يديروها قليله قليله، وفيها بزاف السكر لي زاديتيف اي لي برودوي كونسيرفاسيون باش ما تفسدش بالخف. نورمالمون ما نشريوش هاد السم لولادنا. كملنا لا بروميير، نروحو ان شاء الله لا دوزيام غوسيت. الوغ في هاد لا غوسيت لازم لنا الحليب اون بودغ اللي هو اللحظه في الجزائر، كاس سكر كلاص، نص كاس كاكاو، مغرفه كبيره زبده الفول السوداني اللي هو البوغ داراشيد، 100 مليلتر تاع زيت نباتي، مغرفه صغيره فانيلا، مع كاس حليب بارد. بوغ لو بوغ داراشيد الا ما عندكش ماش اوبليجي. دون ان بلندر نحط كامل لي زانغريديون صوف الزيت نخليه الاخر. الوغ حطيت السكر، حليب بودرة، حليب ليكيد، البوغ داراشيد، لا فاني، كاكاو، نخلط كامل لي زانغريديون حتى يولي ليكيد، ومن بعد نفرغ الزيت بشويه حتى نكملو كامل. انا هنا استخدمت زيت جوز الهند، على بالي باللي غالي بصح لا تقدري تشريه تستخدميه في لي غوسيت يجي هايل. خلطيه حتى تشوفي بلي الزيت تخلط مع لي زوطخ زانغريديون، الشوكولا ولات ليس وحبسي. وهنا لا كولور ديفيرونت راكو تشوفوا فيها شي جوست من الفلاش مقبيله قربت الفلاش الشوكولا وهنا بعدته، سي بور سا جاتكم من الاولى كلير وهنايا فونسي. الوغ نفرغ الشوكولا في لي بوكو دو بريفيرونس تاع الدجاج. هاد لو بلندر ما نغسلوش تو سويت، نستفاد قبل من الشوكولا اللي قعدت فيه اون بون كونتيتي. الوغ نحط لي فروي اللي عندي، لا مونغ مع لا بانان حيتهم من كونجيلاتور،
ونفرغ عليهم ماء دافي ونزيد لها زريعة الكتان 100 غرام ديالها ونميكسي كلش. ولا قعدت لكم الشوكولا في البلاندا نحيوها جوست بلا سباتول. وإلا ما حبيتيش ديري ان سموذي بارد كيما هذا، ديري لي فخوي اللي عندك حطيهم على طومبيراتور امبيونت وخلطيهم مع الماء وزريعة الكتان ماش اوبليجي سي فاكولتاتيف، وزيدي لها دوطخ فخوي سي تو فو وشربوا بالصحة والراحة. هذا هو سموذي رشيته من الفوق بالكاكاو بارد. سي فغي هنا في كندا برا البرد، بصح الديور هنا سخونه، لو دي فوا نحوسو على حاجه بارده باش نشربوها. ودرت اللي بانكيك مع النوتيلا، درت ديجا ان فيديو نخليكم لو لين في لا ديسكريبسيون. بصح هاد لا روسيت ان بتي بو ديفيرونت على درتها بالشوفان. هادي زدت لها لا فارين دو سارازان. هاد لا فارين اللي تري ريش اون فيبر اي اون فير، سيرتو الناس اللي عندهم لانيمي. جو بونس با بلي هاد لا فارين تتباع في الجزائر، بصح حوسوا عليها الا لقيتوها هايله هايله. ان جور ندير لكم ان روسيت بلا فارين دو سارازان ان شاء الله. راكي تشوفي المقادير اللي في هاد لاغوسيت كاينين في كل بيت وسهلين. هذه اقتصاديه اي رابيد في البلندر وترحي كلش وتفرغيها دوزا بوكال وكولي بها وش حبيتي. الوغ نخلي ولادي يذوقوا معاكم النوتيلا، عجبتهم بزاف بزاف. نضمن لكم الى جربتوا هاد لي روسيت ما تزيدوش تحوسوا على نوتيلا اصلا الا تتباع في لي ماغازان، ورايحين توجدوها توجور en plus بلي زانغريديون اللي فيها تسقام لكم بوكو موان شير. C'est tout pour aujourd'hui. J'espère كنت خفيفة عليكم. وإلا عجبتكم لا فيديو ديروا جيم et abonnez-vous à la chaîne et activez la petite cloche باش يلحقوا لكم كامل لي فيديو. ما عليا غير نقولكم تهلاو في رواحكم ونتلاقاو ان شاء الله على بروشين فيديو. وحابه نختم هذا الفيديو بالدعاء لكل المرضى. اللهم انزل شفاءك لمن مسه الضر، اللهم اشفي وعافي كل مريض يتألم ولا يعلم بضعفه إلا أنت سبحانك. يا رب أيقظ كل مريض على صحة ينسى بها أوجاعه وألبسه ثوب الصحة والعافية. آمين يا رب العالمين.